السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة التاسعة من الفيجوال بيزك ابليكيشن. في هذه الحلقة إن شاء الله سنبدأ باستخدام تطبيق كمثال للتدريب على ما تم أخذه، وسيستمر معنا هذا التطبيق إن شاء الله، بحيث أن في كل مرة سوف نتعلم شيء جديد. وسأقوم باستخدام هذا التطبيق كنموذج للتدريب على أشكال مختلفة من استخدام الأكواد حتى يتم التدريب على أكبر كم ممكن من الدوال والأوامر وكيفية التعامل معها، وسوف نتدرج في هذا إن شاء الله. وبالطبع كما في الحلقات السابقة جميع الملفات التي سنعمل عليها ستكون موجودة في الرابط بإذن الله أسفل الفيديو، فهيا بنا. يتكون الملف الذي معنا اليوم من ورقتي عمل. الورقة الأولى فورم، وفيها نموذج يقوم المستخدم باستخدامه في إدخال بيانات عن أي مراسلة يتم استلامها. رقم المراسلة، موضوع المراسلة أو عنوانها، نوعها وتاريخها. والمفروض أنه عند الضغط على هذا الزر Add New Item فيقوم البرنامج بأخذ هذه البيانات ووضعها في آخر صف في جدول البيانات الموجود في ورقة العمل CRR. ورقة عمل CRR تحتفظ بجميع المراسلات التي تم استقبالها، رقم المراسلة وموضوعها ونوعها وتاريخها، وبالتالي يقوم بإضافة كل مراسلة تأتي إليه. سنقوم بالتجربة. سوف وضعنا هنا مجموعة من البيانات، ثم سوف أقوم بالضغط على زر Add New Item. زر Add New Item شكل من الأشكال تم إضافته كما تعلمنا سابقا، وتم ربطه بكود برمجي. هذا هو الكود البرمجي. سوف أقوم بالضغط على Add New Item. بالفعل ذهب إلى ورقة العمل CRR وأضاف 12 ووضع البيانات في مكانها بالضبط. كيف قام البرنامج بعمل هذا؟ سوف نقوم بشرح الكود. إذا جئنا للكود، فابتداء كيفية طريقة التفكير. نحن نريد أن نختار آخر خلية فارغة في العمود A، يعني نريد أن يصل إلى آخر مكان فارغ هنا، ثم سيقوم بجعل قيمة الخلية الحالية، هذه الخلية الذي وقف عليها، تساوي قيمة ما قبلها اللي هي 11 زائد 1 فتصبح 12. في السطر الثالث جعل قيمة الخلية A2 في ورقة عمل النموذج القيمة الحالية، يعني أريد أن آتي إلى I2 هذه الخلية أجعل قيمتها قيمة آخر رقم موجود في القائمة. فإذا كان عندي 12 مراسلة يظهر لي هنا 12 مراسلة، أو أكثر أو أقل يظهر العدد بالضبط، وبالتالي أستطيع أن أعرف دائما عدد المراسلات الموجودة عندي. ثم يقوم بإدخال القيم الجديدة للصف واحدة وراء الأخرى، بحيث أن يأخذ قيمة الريفرنس نمبر رقم المراسلة ويضعها هنا، ويأخذ قيمة العنوان أو الموضوع ويضعه هنا، وهكذا. لنتابع الكود. سوف أقوم بالضغط على F8. أنا الآن في شاشة إدخال البيانات. Worksheets CRR.activate. هنا في هذا الأمر Worksheets اللي هي أوراق العمل، وفتح قوس وكتابة اسم ورقة العمل، أي أنني أريد أن أقف على ورقة العمل CRR. ممكن بدلا من استخدام Activate أستخدم Select، ستعطي نفس النتيجة. F8 بالفعل ذهب إلى ورقة العمل CRR وفتح ورقة العمل، وأصبحت هي الورقة الفعالة حاليا. ثم Worksheets افتح قوس
علامات تنصيص CRR ده اسم ورقة العمل، هذا هو اسم ورقة العمل. ثم نسحب هذه قليلا. ثم رينج A2 يعني هذا المكان A2. ثم يريد end XL down أي اذهب إلى آخر نقطة في اتجاه الأسفل، فيذهب إلى هنا. ثم offset 1 صف للأسفل ولا عمود، 0 عمود، إذا تحرك خطوة للأسفل. يبقى هذا حتى هنا أنا أشرت إلى هذا المكان قبل select. قبل select كل هذا يشير إلى هذا المكان. طلبت منه أن يذهب إلى A2 ثم استخدمت الإند للذهاب إلى نهاية الجدول، ثم بعد ذلك تحريكه خانة واحدة للأسفل، ثم select أي اختر هذا المكان، وبالتالي سيقف هنا. لنرى، أنا سأقف على هذه الخلية ونرى ماذا سنفعل عند الضغط على F8. بالفعل ذهب هنا. يبقى هو ذهب هنا ثم نزل إلى الأسفل ثم نزل خطوة، وبالتالي استقر في هذا المكان. الآن هو في هذا المكان. ثم جئنا Active Cell Value. Active Cell Value أي الخانة الحالية. الخانة الحالية اجعل قيمتها، قيمة الخانة الحالية يساوي ماذا؟ يساوي Offset -1 وصفر، معناها الخانة الحالية هي هذه. Offset -1 يعني صف إلى الأعلى، يعني اذهب إلى الأعلى، وصفر يعني عمود، لا يوجد عمود. يعني إذا value قيمة، يبقى قيمة الخلية التي تسبق الأكتيف سيل بخانة للأعلى. يبقى تاني Active Cell Value يعني الخلية الحالية هي تساوي، اجعل قيمتها الفاليو تساوي قيمة الخلية التي تسبقها بخانة للأعلى زائد واحد. كم قيمة الخلية التي تسبق الخلية الحالية بسطر للأعلى؟ 11 زائد 1 يصبح 12. نطبق هذا ونرى F8 بالفعل جعل قيمتها 12. لما نقول active cell dot value يساوي، إذا سيضع فيها قيمة فعلية. القيمة هي قيمة الخلية التي تسبقها زائد 1. وبهذا وضعت تسلسل لآخر مراسلة سوف تكون عندي. ثم worksheets أوراق العمل FRM range I2 value. يبقى أنا أريد أن أغير في قيمة الخلية I2 الموجودة في ورقة العمل فورم. ورقة العمل فورم أين I2؟ هذه I2. يبقى أنا أريد أن أوجد قيمة هذه الخلية. يبقى الأمر هنا قيمة الخلية I2 الموجودة في ورقة العمل FRM تساوي range A2 في المكان اللي احنا موجودين فيه end LX down، انزل إلى النهاية value قيمتها. يبقى سيقف عند بداية الجدول ثم يستخدم الاند للنزول حتى نهاية آخر قيمة. آخر قيمة كم قيمتها؟ value 12. سأضع ال 12 في ال I2. سوف أقوم بمسح هذا ولنرى ماذا سيحدث. F8 نذهب لفورم نجد أنه وضع 12. ثم يقوم بإدخال القيم قيمة وراء الأخرى. كيف؟ أين نحن الآن؟ نحن الآن في آخر خلية في الجدول اللي هي A14. عندما نكتب selection أو كما تعلمنا سابقا أو active cell، أستطيع أن أكتب active cell أو selection، كلاهما نفس النتيجة.
سيلكشن معناها الاختيار الواقع فعليا اللي احنا وصلنا اليه. احنا حتى الان ما زلنا في هذه الخلية. نحن هنا غيرنا قيم لكن لم نقل سيلكت لاي شيء. يبقى نحن الان ما زلنا في الخلية A14. يقول الكود او هذا السطر البرمجي: قيمة الخلية التي تبعد عنها عمود الى اليمين. يبقى قيمة الاوفست سطر 0 وعمود 1 الى اليمين للسلكشن للمكان اللي انت تقف عليه، اجعله يساوي ورك شيت فورم. هذه ورقة العمل رينج E7 فاليو، يعني خلي قيمة الE7 الموجودة في الورك شيت في ورقة العمل فورم توضع في الخلية التي تبعد عمود 1 إلى اليمين من الخلية الحالية الأكتيف سيل أو السلكشن اللي أنت مختار. ولذلك عندما أقف هنا وأضغط F8 أجد تحرك خطوة يمينا وأعطى لها قيمة هي نفس القيمة الموجودة في الE7. وتكرر نفس الموضوع. نحن الآن ما زلنا، لاحظ، لم نتحرك من الخلية، هو وضع القيمة هنا لكن لم ينتقل إليها. نحن ما زلنا على الخلية A14. إذن عمودين، تحرك عمودين يمينا وضع القيمة تساوي قيمة E9 في النموذج FRM. بالفعل نفذ الكلام. تحرك 3 أعمدة يمينا للمكان الذي تقف فيه ووضع قيمة E11 بالفعل، وهكذا الأخير. وبالتالي وصلنا إن هو أضاف عنصر جديد داخل بجدول العمل. سوف أقوم بكتابة أي أرقام وأي أشياء أخرى. تاريخ مثلا أجد أنه أضاف البيانات. يبقى هكذا استطعنا استخدام مثال على الأوفست والإند في إدخال بيانات من نموذج في جدول. طبعا يوجد بعض السلبيات. إذا المستخدم وقف في الفورم في النموذج ثم ضغط على الزر وانتقل هنا، أنا لا أريد أن ينتقل هنا، أنا أريد أن يظل في النموذج والبيانات تخزن بدون أن ينتقل إلى هنا. يعني قد أحتاج أن أخفي هذه الورقة ولا أجعل المستخدم يتعامل معها، صحيح، ولكن بطرق أخرى. لكن مبدئيا هي تجربة لكيفية استخدام الإن والأوفست والأكتيف سيلز والسلكشن واختيار الخلايا في التعامل مع نماذج أو مع شاشات إدخال في إدخال البيانات داخل جداول العمل الموجودة في الإكسل. عند أخذ مجموعة من الأوامر الأخرى بإذن الله سوف نطور، ولكن بطريقة أخرى، بطريقة فيها كفاءة أعلى وباستخدام دوال أخرى. الهدف أن تعرف جميع الأكواد وكيفية التعامل معها. فممكن في موقف تحتاج إلى شكل الكود الذي يستخدم الأوفست، وفي دالة أخرى تحتاج فور نيكست كما سنأخذ بعد ذلك. وبالتالي سأقوم بتجربة أكثر من شكل وأكثر من أسلوب لإدخال البيانات حتى تستطيع أن يكون عندك حرية كاملة في استخدام الاختيار الأمثل لك على حسب الحالة التي تعمل بها. بهذا نكون قد وصلنا لنهاية حلقة اليوم إن شاء الله. وفي الحلقة القادمة بإذن الله سنتحدث عن شيء جديد وهو المتغيرات. سنتحدث عن المتغيرات وأنواعها وكيفية استخدامها إن شاء الله. نراكم على بركة الله.